وين يا شراق؟ اهلا. هو تمام صحة. والله يخليك. كلام بخير. الله يبارك فيك. كيف عاملة؟ تمام والله الحمد لله. على وين كده؟ ماشية الدكان. داير شنو الدكان؟ رسلوني تجيب زيت وصلصة وكده. ما داير زول يمشي معاك الدكان وكده؟ لا تمشي معي وين؟ شكلك ما عرفتيني. لا والله، منو انت؟ أنا لؤي. لؤي؟ لؤي. يعني شنو لؤي؟ اي كيف يعني شنو لؤي؟ يعني على اساس انك شغاله بمنازل؟ ماله اسمي ما عاجبك؟ هو يا اشراق انت. اوه شلاقه. بلا شلاقه أوه، صح. اسمع كلامي، اجابك منطقتنا شنو انت؟ انا ما تقول لي ما اياك ثم اياك ان تتعدى على مززنا في منطقتنا الخاصه ودكاننا الخاص. اغرب اغرب اغرب. ازيك يا نوارة الحي واشراقته. اهلا يا شلاقة. شايفك قاعده مع ناس ما بيشبهوك، ناس طير، ناس ما عندها دم. انت مالك مال خليك مع الكائنات الظريفه، مش كائنات قبيحه. اجي يا شلاقة، انت ما متزوج؟ نعم. انت ما متزوج؟ وشنو يعني مزوج؟ الشرع يحلل الأربعة، طالما أنا يعني مسيطر على زوجتي بيبقى ما إشكالية. يعني انت هسه متأكد زوجتك ما عندها اي اشكالية تتزوج؟ كيف يا زولة؟ أنا زول مستطيع وقادر أشكمها وأحكمها وأوريها وتعرف الحاصل شنو وأي حاجة. بري يا اخوي، هذا اللودر بتاعك جنب. لوادر قال لك أنا شغال في الذهب، أنت ما تحمد الله لقيت واحد زي كده اسكلانس. منو قال لك أنا بخاف؟ أنا شلاقة، أنا ملك الرعب في الحلة دي يا سجم. قال أنا بخاف، قال خاف أنا اخرتها طلعونا انا بخاف انا. ابو اللوادر مالك يا استاذه؟ بتعمل في شنو يا شلاقة؟ ما الزوله دي رايحه. ما سامع. رايحه. وانت خلاص الماب بتاع الحلة؟ لا يا اخي، انا ما لازم يعني اوصف لها، ما ممكن اخليها رايحه من الصباح ذاك اوصف لها غلط ولا اي اوصف لها غلط، انا لازم يعني اوصف لها صح. وانت مالك؟ انت مالك؟ شغلتك الشارع. شنو؟ يا مرة نحن في الشارع. شارع؟ إيه. انت خليت فيها شارع؟ عيب يا اندرتيكر، عيب. كمان؟ عيب يا كمان استاذ. بتهزم يا نفسك استاذ. في الشارع؟ والله ما صح. ما صح؟ كذلك. واللي عملته ده صح؟ كده نحن نتفاكر داخل المنزل، ما نعمل فضايح في الشارع يا وشايفاك كمان لابس لي pink وعامل لي pink كمان، انت كمان وش pink؟ انت بقول لك وردي ذاته ذاك ما ينفع. لابس لي سدير كل يوم، حايم لي بالعراق المقطع، جاي قاشر لي هنا ومارق لي كمان في الشارع. ده ما style. انت شبه style امره بالله. الليل انت بس نوصل البيت نتفاهم يا شلاقه اللي بتعمل فيه قدامي. الحمد لله. طوالي. فاضي فاضي بيجيك فاضي. عندي. يا اخي انا بلعب 200، انا بلعب 200 انا يا اخوان، انتوا ده شنو ده؟ بيجيك فاضي لا. وش شيل يدك كده يا اخي. لا ما بلعب، بلعب ساي. بس قبلك قبلك. ليتك انا العب. يا زول اللعب عندي لسه يا زول، انت شبان. ما خليه يلعب اللعب عنده يا خليه يلعب يا اخي. معقول يا اخي؟ بس دقيقة، اخدها اخدها دوب حي يا شاب. لعبك شين، لعبك شين. اللعب عندي يا اخي تلعب كم مرة خش. جيب جيب لا ما عليك. جابو. ما اسمع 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 اسمع. لا عليك يا جابو. بس انا اوريك. انت بتخاف يا بس انا اوريك. آه لا حول الله. بلا بلا بلا. آه يا هاي. بلا. يا ما اقدر العب انا يا زول. شلاقة. كده ولا ايش المصارينكم يا اخي قاعدين عندكم شنو هنا؟ تعال تعال وين انت؟ الله يا اخي. تعال. عليك يا زول. ها؟ تعال بيجاي تعال. والله حرامية بس والله والله يد. اقعد اقعد تعال. حرامية عليك كده. اقعد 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 اقعد. والله يا اخي. شنو مالك؟ هاي. لا حول ولا يا اخوان دقيقة. حرامي. والله ما نضرب ضربة حارة حرامي عليك. شنو يا زول؟ انت يومي مرتك بتسخن فيك، يومي بسخنوك. ده تاكلنا نحن لاجة. خلي بالك جاي يونسنا. معقول يا البرنامج ده نحن طوالي سرقنا من الخلا كمان. بس يا اخي مرة شنو يا جماعة يا اخي؟ لا حول. ما مرة ولا شيء. يا اخوي مرتك. تلبوا بالحيطة، لا ما ادري الحلة ما مليانة مليانة حرامية. يا اخي انت ما طلعت الوسخ قدامنا يكون سخنوك جوا مرقت الوسخ برا، يا ده تسوقنا نحن بالخلا تهبل بينا ولا شنو؟ كده لعبونا جيم. هسه انا اقول لك والله انت قبلت العدل يا ما غسلت العده، مش تعطي السكسك وكده في الحله كلها سامعاكم بجاري وراك بالمفراقه. التيمات انتوا ما ناس برد يا اخواننا. انا خلينا ده. خليك صريح معنا، خليك صريح معنا. انت والله ما اشوفك بتضايق. اسمع. لا لكن يا شلاقه. لا عبيط عباطه اللي جبت كرهنا القيام يا اخي ليس قصة قال. لا لكن انا ما ضربتك عندي تغير. يا اخي اسمع، داير اقول لك كلام. يا اخي مش مرتك الجامو دي؟ اي. مش مرتك الجامو دي؟ أي. والله بتنتهي منك. اسمع كلامي، طلقها والله بتنتهي. نمشي لها. اسمعوا كلامي. نمشي لها. انتوا ما ناس اخواني يا اخي، صح؟ طيب. ما عندي لك اي حاجة انا. انت بالذات لازم تدوني حل يا اخوان، امرقوني من الوقت اللي انا فيها، انتوا دايرين تقتلوني. خلينا نتم جيمنا عليك الله التطور. لا لا يا اخوان، على لك شنو يا اخوان؟ الزود ده كلامه صح يعني، الزود ده يموت يوم على الله مسخن المرة دي نطلع روحه يا اخي. يا اخي راح نحل المشكلة دي يا اخي. حبيبي. راح عليكم والله يا اخواننا، يا قوم يا اخي. يا زول عديله راس ما بتنفع فيك اي حاجة، لكن خير. جيم ملحوق يا شباب يا اخي. ده مش هو البيت بتاعكم ده ولا ايه يا اخي؟ شلاقه. انا مش قلت لك امن البغاء؟ قلت ولا ما قلت؟ دقيقة، صبر. قلت ولا ما قلت؟ دقيقة يا اخوان، الحقوني. قلت ولا ما قلت؟ التوب. العدة دي أي. قلت يغسلوها ما قلت يغسلوها؟ قلت أي. قلت يغسلوها ما قلت. قلت يغسلوها؟ قلت. مستني شو كنت؟ مستني شو؟ التوب، الحقوني. الحقوق ما في زول اللي بيلحق. يا مرة. الليلة ما في زول بيلحق. الله يهديك. الهدوم دي البيت ده ما شايفه مكركب. يا مرة صبري دقيقة يا اخي. قاعد تعمل شنو جبت؟ بغسلني. بغسل بعد شنو؟ بكوين. بعد شنو؟ هسي اليوم. يجي ولاقوا بيتي وسخان بسببك انت؟ معلش ها؟ معي ضيوف. ضيوف؟ والله في ضيوف برا. ضيوفك ده ذاته بتقول بيجيبوا شنو هسه؟ خليني اخلص منك انت بعدين اشوف الضيوف. لا حول الله يا اخواننا، احنا مش شايل الموضوع ده يا زول. الزول ده جوا شكله قتلوه عديل يا زول. ما بعيد. اقول لك الحاجة، الزول الصاد البرد الله يرحمه.